السلام عليكم. معكم أم حمزة. وصفة النهاردة هي خبز بالثوم والزبدة. عجينته طرية جدا شبه القطن كده، ولذيذة تنفع مع أي وجبة، عشاء أو غدا أو فطار. وهو مناسب جدا للناس اللي بتحب المعجنات، المبتدئين اللي ممكن يستصعبوا الموضوع أو بيحسوا إنه تشكيل المعجنات صعب عليهم. ويلا بينا نشوف المقادير. 200 جرام دقيق، بيضة واحدة كبيرة، 85 جرام حليب، 15 جرام سكر، 2 جرام ملح، 3 جرام خميرة. ودلوقتي هبدأ أخلط المكونات الجافة مع بعض. في بولة هنزل بالدقيق والخميرة وتكون على جنب لوحدها، بعدين الملح والسكر هيكونوا في جنب لوحدهم، وبعدين انزل بالبيضة على الجنب اللي فيه الخميرة واخلطها كويس مع الخميرة. هنا انا فصلت الملح والسكر في جنب بعيد عن الخميرة عشان الملح بيوقف تفاعل الخميرة. يعني لو حطيت الملح مع الخميرة مع السكر كلهم مع بعض هتلاقي العجين عندك مش بيتخمر. بعد ما عجنت الخميرة والبيضة كويس مع بعض هنزل عليها بالحليب في نفس الجنب كده، هخلطهم كده شوية مع بعض، وبعدين هبدأ أدخل عليهم الدقيق مع السكر والملح وأعجنهم كويس مع بعض. هفضل أقلب بالسباتيولا لغاية العجينة عندي ما تلم وكل دقيق يتشرب البيض والحليب. بعدين أكمل عجن بإيدي لغاية لما العجينة تلم عندك وتبقى كورة واحدة بس. هتلاقي العجين بعدين بدأ يلزق بإيدك. هنا هنسيب العجين يرتاح في التلاجة لمدة نص ساعة. وده العجين بعد ما ريحته في التلاجة لمدة نص ساعة. لو لمست العجين هتلاقيه خلاص مش بيلزق معاكي. دلوقتي هاخد العجين واحط عليه 20 جرام الزبدة الغير مملحة. عشان يكون سهل معاكي في العجن احاول احط الزبدة كده في النص والف عليها العجين عشان تبقى سهلة معاكي في العجن. اعجنها بقى كويس مع الزبدة. هتلاقي شوية الزبدة بتطلع معاكي برات العجين، بس استمر في العجن لغاية لما تمتصها كلها وبتصير العجين كده ما بقتش تلزق معاكي. وده شكل العجين بعد ما عجنتها كويس مع الزبدة. بقت ناعمة جدا وطرية ومش بتلزق بالايد ابدا. ودلوقتي هنيجي لتكنيك العجن اللي يخلي معايا العيش طري وهش. على لوح فرد او طاولة هرش شوية من الدقيق وابدأ اعجن العجين رايح جاي، يعني كأني بغسل غسيل على ايدي. بايدي اليمين كده رايح جاي شوي وبايدي اليسار رايح جاي شوي. وبعدين همسك العجين كده واعملها كده بشكل طولي واخبطها على الطاولة، وحاول اخبطها كذا مرة. وكل ما عجنتها اكتر طبعا كل ما ادتني نتيجة افضل. هستمر في عجنها بالتناوب بين الطريقتين، يعني مرة هاخدها على ايدي كده رايح جاي زي طريقة الغسيل بالظبط، ومرة هخبطها على الطاولة أو على لوح الفرد كذا مرة لمدة 15 دقيقة. وخلاص كده بعد ما عجنت العجين هكورها كده زي ما انتوا شايفين، بقت ناعمة جدا وطرية. هناخد منها حتة هتلاقيها كده مطاطية بتمط معاكي مش بتقطع منك وبتبقى شفافة معاكي. هسيب العجينة تخمر لمدة ساعة في مكان دافي. ودلوقتي هحضر حشوة الخبز. 40 جرام من الزبدة،
و20 جرام من الثوم، وربع معلقة صغيرة من الملح. ههرس الثوم على الزبدة ولازم يكون ناعم جدا. بعدين هضيف عليه الملح وأقلبهم كويس مع بعض، ولازم تكون الزبدة طرية، يعني تكون بدرجة حرارة الغرفة. وبعد ما خمرت العجين وبقت ضعف حجمها، هرش رشة دقيق على لوح الفرد وأنزلها عليه. هبدأ أفضيها من الهواء الموجود فيها وأفردها بإيدي. بعدين هكمل فرد بالنشابة وأفردها بسمك رفيع. أحاول أظبط شكلها وأخليه على شكل مستطيل. بعدين هفرد حشوة الزبدة والثوم على كل العجين بالتساوي. ممكن أفردها بالريشة أو بظهر معلقة، أهم حاجة هوزع الحشوة على كل العجين. استخدمت هنا البصل الأخضر وهو اختياري، قطعته قطع صغيرة ورشيت عليه رشة بيكنج صودا عشان ما يسودش وقت العجن. هقطع العجين ل 18 قطعة وأحاول أسويهم مع بعض. دلوقتي هبدأ أرص العجين، كل 3 قطع من العجين هحطها مع بعض، يعني هاخد القطعة الصغيرة اخليها في النص وفوقيها التانية وفوقيها القطعة التالتة، وهعمل كل العجين بنفس الشكل. استخدمت قالب التوست، هسيب لكم مقاسات القالب في صندوق الوصف، وهبدأ أرص فيه قطع العجين. كل 3 كده هشيلهم مع بعض وحاول أسيب فراغ بسيط بينهم، وآخر 2 في العجين هحطهم بالعكس. هغطيهم واسيبهم يخمروا في مكان دافي لمدة نص ساعة. وده العجين بعد ما خمر وحجمه اتضاعف. هدهنه من على الوش ببيضة مع شوية حليب وفلفل أسمر. هرش عليها رشة من السمسم، أو لو حبيتي شوية من حبة البركة، ورشيت عليها شوية من البصل الأخضر. وعملت واحدة تانية بس المرة دي غيرت في الحشوة، حطيت ميكس ما بين جبنة الموتزاريلا والشيدر، ولو حابة ممكن تزودي عليها الجبنة الرومي. وحطيت برضو معاها قطع صغيرة من الزيتون الأخضر والأسود ورشيتها عليها. رصيتها بنفس الطريقة وحطيتها بقالب توست وسبتها تخمر نص ساعة، وبعدين دهنتها بالبيض مع شوية من الحليب والفلفل الأسمر. هدخلها الفرن على درجة حرارة 170 في الرف الأوسط من تحت بس لمدة 23 دقيقة. وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. ريحتها حلوة جدا جدا، أحلى حاجة تتاكل وهي سخنة جنب كوباية شاي، بتبقى أحلى عشاء. قوام العيش هش جدا وطري، عامل كده زي القطن. كده عملنا عيش بالثوم والزبدة زي اللي بيتباع في المطاعم، بطريقة سهلة وبسيطة ومقادير مظبوطة. وبكده وصفة النهاردة بتكون خلصت. يا رب تكون عجبتكم. لأي سؤال أو استفسار راسلوني على وسائل التواصل موجودة في صندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.